تقدميه. Okay، كله منك، انت اللي خليتيني احبك واحصد من الحب عذاب، وانت قصيتي لي جنح وطيريتيني بضباب، وانت وحدك عذبيتيني واني ادري بالغرامه بلا باب. هاك اخذ الضقطه انا وكفوا لومك، كفوا لومك، كافي ما اريد العتاب. العتب لو ينفع كنت انا العاتب، العتب لا ينفع ولا يغير المصاب، والندم واللوت وكلمات الحسافه كلها نار تزيد نار. انسعدي بيه يا قلتي ما ذوق السعادة الا بربيعك، عيشي ليل يا قلتي ما عاش اللي يبيعك، واني تاليتني انبعت ما سويت 5 فلوس عندك، كله منك، انت اللي خليتيني احبك. شو رايك استاذ ريف؟ طبعا اول شيء هنيها واهلا وسهلا بك، رمضان كريم. رمضان كريم. طبعا اكيد. علينا وعليك. خاصة اللي بالاونه الاخيرة الشاعرات العراقيات يعني من تالق الى تالق، واكيد هي بعمرها ووضعها يعني اكيد يجب ان يكون هناك لها دعم خاص بهذا الموضوع، لانه شعرها حتى يعني القائها. حبيت طريقتها بالالقاء. طبعا اكيد، وكل شيء هي جميلة وشعرها جميل، فاكيد تقدر توصل مثل ما الشكل هم له تاثير مو؟ طبعا. ليث؟ اكيد. الشكل هم له تاثير. طبعا، مكملات الحياه. مكملات. انا ايش قلت يعني بهذا الموضوع؟ يعني انه انا اعتقد انه هذا اللي حصلتيه لانه كشكل مو مضمون. يعني العدد هذا الكبير اللي دخلوا عليك به جاء عن طريق انه انت شكلك مقبول، يعني ممكن انه انت طريقتك مقبولة او انه حابين الطريقة اللي تحكين بيها، جائز يكون بيها شوية اغراء. بواحدة من الفيديوهات اللي شفتها يعني اكو ناس تريد تتقرب، اكو ناس تريد هيجي، okay، فوصلوا هاي المرحلة، يعني انه وصل هاي الارقام. انت ما تشوفين انه الناس مو لاجل مضمونك، لاجل هيك؟ ولا عندنا هواي شاعرات محصلين اقل منك بهواي يعني. شكو بيها؟ الجمال مو عيب. لا، انا ما اقصد انه عيب، بس انت لازم تشتغلين الله على المضمون. جميل ويحب الجمال. بس انت المفروض تشتغلين على المضمون، يعني مو ما تشتغلين على هذا الموضوع، مو يا يسر؟ يعني انه هي انا اعتقد انه الناس جايين بس على مود شكلها، ما جايين على مود هيك، ولا ما كان حصلت هالقد يعني. يعني بعض الاوقات ممكن الناس تجي على الجمال وناس تجي على الشعر. انه ماخذه حجم اكبر من حجم اللايكات اللي انت ماخذتها، يعني حجم كلش كبير، يعني امام اللي انت هسه تقدميه ماخذه لايكات كلش هواية، ماخذه مشاهدات كلش هواية، مو بحقك حقيقة. يعني اكو نجوم قبلك هواية، يمكن انا صار لي هسه يمكن سنين بالاعلام، يمكن 20 سنة صار لي بالاعلام، انا ما الانستغرام مالتي ياسر سامي ما بي 45 43 الف. انت عمي ايش قد تحصل؟ تنزل صوره ايش قد تحصل؟ يعني يعني مرات مو بعيد عن الفيسبوك وبعيد عن بعيد عن الموضوع. بس نشوف يعني ما تجيك لايكات. ها؟ تجيك لايكات بس مو بالقدر. مو؟ يعني فشي كبير، يعني مليونين like، يعني مليونين like هاي شنو؟ انا سميتهم هذول اكو اعمار معينة سميتهم اني، اسف على التعبير، اعتذر، مو تعبير اعلامي ولا تعبير، نسميهم الزواحف. لا استاذ، لا. يعني اقصد انه اكو اعمار معينة يعني بس انه تريد تتقرب. استاذ ليث، لو هو كابتن ليث اذا هو متابع على ال social media وتشوفه تنطيها like استاذ؟ اذا انت يعني انت من ضمن المتابعين وقرأ وسمعت شعرها او شفت شعرها، ممكن تعطيها like اذا شفت شعرها حلو؟ يعني انا بالنسبة لي تعرف ما انا ما متابع الشعر هواية، بس ممكن كعراقيه وهذا نعطيه، اذا فايت اذا على مهرجانات او شيء ممكن نعطيه لايكات، ليش لا؟ ممكن تعطيها. نعم. Okay. إيه بس انا حقيقة ما ممكن يعني ما ممكن اعطيك لايكات. ما ادري ليش جاي احسك جاي تلح على موضوع، يعني موضوع اللايكات ليش؟ طبعا دماغك يعني. مو الح، بس احنا بدنا نحكي على ال social media. Okay؟ Okay، انا وياك. بدنا نحكي على ال social media انه اكو اعمار معينة هي تدعمك، مو تدعم عطائك، تدعم شكلك. Okay؟ لان انت خليتي شكلك بهالطريقة حتى تنزلين صور، انا شايف انه اني احسه يعني يجيب هواية زواحف، sorry. يعني مثلا شنو، نايمة؟ لا بس دقيقة دقيقة، بس دقيقة دقيقة، لا بس التعبير، بس اهتمي، هذا التلفزيون، اهتمي مال نايمة، يعني شنو نايمة يعني؟ احنا وقفنا كاميرا بس وقف كاميرا. طول بالك ليش؟ ها؟ طول بالك. لا مو اسلوبها ما حلو. لا عليك. اسلوبي ما حلو؟ اي اسلوبها ما حلو والله اني ليث. اسلوبي ما حلو. ها؟ على كيف. لا يعني طريقة انت توصل لثقافتي؟ لا لا تحكي هيك. توصل لا تحكي هيك، okay؟ لا تحكي مع طريقه. توصل. okay، انت اساسا ما تحلمين انه تجين تقعدين بهالمكان هذا لو ما اني اجيبك. صدق؟ ما تحلمين، اي والله ما تحلمين ان توصلين تقعدين يم استاذ ليث ويمي كابتن ليث، تقعدين يمه ويمي، ولا ممكن تحلمين ان توصلين الربع نجوميتنا. ما اعرف. okay، ما ممكن توصلين هذا الموضوع. 3 بالشارع، 3 بالشارع ما يعرفوش. يمكن باحلامك ما تشوفين كابتن ليث حسين. شكو شبيك؟ شنو باحلامي ما اشوف؟ يطلع لي صوت استاذ مخرجنا. كافي انت بلا زحمه. استاذ هاي ما حنصير طريقه وياه استاذ. هو دا يتجاوز استاذ. شنو اطلع؟ استاذ دا أنت تشوف هاي منو؟ الطريقة ما نقدر نمشي، ما نقدر. يلا تفضلي. يا الله. يلا. انت صدق تحكي؟ صدق تحكون هاي؟ اي طبعا، لانه انت تضحكون تحلمي علي يعني. ما تحلمين تقعدين يم ليث حسين ويم ياسر سامي. منو ليث حسين؟ منو لا، احترمي ياسر نفسك. سامي؟ لا احترمي نفسك، okay احترمي نفسك، تجاوزتي. ليث حسين كابتن وكبير ومهم. كان كابتن. ده خلي يعرفوها هسه بالبلازما. يلا تفضل من زحمتك. خلي يعرفون بالشاشه. شبيها؟ يعني ان هذني هذا اللي احكي بيه اني ليث، يعني هذا اللي احكي بيه اني ليث انه اكو نماذج معينة يعني صارت نجوم وانت شو ما تعرف خاطر تجيب؟ ها؟ اقول لك ما تعرف خاطر تجيب او تستضيف، ما تعرفهم. انا هدفي خلفياتهم. اقول لك ليث. هي مشهوره؟ وين داومت؟ مو داوم، على بس على الانستغرام وعلى الفيس وعلى تويتر. ايوه، اي واحد يطلع على الفيس تجيبوه؟ مو هيك ليث، بس انا دا اسلط فد حاله، دا اقول انه هذول اكو ناس صارت نجوم هي ما بس تستحق عيب تصير ما نجوم. تعرف تحكي. ها؟ حكي ما تعرف تحكي. وانت طققتها كلش فصدقت هاي، قالت لك خلاص اذا ليث حسين يقول علي حلوة وهيك. لا شو اقول عليها؟ اثنين انا غمزت لك ليث. إيه؟ غمزت لك قلت لك اطبق وياي، انت تقول لي على كيفك وياها وعلى كيفك. اطبق وياك، انت غير حقيقة تحكي لي شو اطبق وياك؟ لا قلت لك يعني ايش غمزت لك؟ قلت لك اطبق وياها عود نكشف هيك سوالف هاي التعبانة لك نكشف. شنو بالغمز انت؟ إيه لا شنو غير نكشف هنا نطلع للناس. ادري هي انت جايبه غير تعرف من تجيب تقعد يمك، لو اي واحد تجيبه انت تقعد يمك. لا ما نعرف المن اجيب لك. وانت تقولها السومرية وطقطق هيك. انا قاعد اطقطق شو. إيه، مو قلت له السومرية وحطقين منا وجبناك. اي ليف انا باني موضوع على مود هسه انا صديقي انت. نعم. اي مو انا احكي بهذا الموضوع، دا اقول له انا باني موضوع على هالسالفه هاي السالفة. okay حبيبي okay. من هذا يحكي هذا؟ المخرج حبيبي. مخرج؟ اي. إيه، شو يريد؟ يقول نطوع جوره خليه يطلع ينتهي البرنامج. وشنو جانا على جور؟ لو جاي على برنامجك؟ ليف عادي يعني عادي، غير انت جاي هنا تاخذ اجر غير. شنو جاي ياخذ اجر؟ اي لا شنو ليف؟ انت ايش تحكي؟ تخربط شو قمت؟ لا مو اخربط ليف، بس انت خربت البرنامج كله حبيبي ابويا انت. يعني انت صديقي واخوي بس شنو خربط لك؟ هي خربطت انا شنو؟ حبيبي ليف انت خربت البرنامج مالتي، انا كان مفروض اكمل وياها بموضوع انت غمزت لك عم تطبق وياي حتى نقول انه هاي الاشكال لك شنو غمزت لك؟ انت شنو؟ هسه لا تقول لا هسه عيب قدام الولد، هسه شنو اللك مالتك؟ لا شنو انت هذا؟ شنو اللك هذا الحكي مالتك؟ ليش شنو هاي ما اقدر اتجاوز يعني شنو؟ يعني هسه صديقي ما اقدر اتجاوز؟ على من تتجاوز؟ هسه يلا على انت وقف. لا هسه ما اقدر اتجاوز يعني ليش شنو يعني؟ اقول لك سامي، انت اسمك سامي لو ياسر؟ هسه قام يسوي فني. قام يسوي بابا اسمع خليني اقول لك. انا لا بحالك ولا بحال احد، ولا انا بحالك ليش؟ لا تقول لي ولا انا بحالك تدري. انت اقول لك انت مخبل شو صاير؟ ايش بيك انت؟ ها؟ ليش يعني شنو ما اقدر اسوي هيك اني؟ شنو ما تقدر تسوي؟ يعني ما اقدر اسوي هيك اني هسه؟ لا يلا دي سوي. ها؟ يعني شنو جايب؟ شنو جايب وحده تضحك علينا؟ لا يعني ما اقدر هيك اسوي اجرك من هاي؟ شنو اجرك من هاي؟ يعني شنو ما تعرفني اني شنو؟ يعني ما اقدر اجرك هسه هيك؟ لا يلا دي جر ذات. لا ما اسويها. طبعا ما تسويها، يعني خبل انت صاير. يمكن اختلف. لا تتجاوز تدري شو اسوي انا بيك؟ شو تسوي؟ يعني تعرف هنا شو اقدر اسوي بالاستوديو ليف؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ لا تحكي عن حكاية مال خبل ما خبل. زين انت تدري انا شو اسوي؟ باوع شوف، انا احتراما للقائمين على البرنامج وعلى مدير القناة زين؟ okay. انا احترمك الهم زين؟ بس هاي السوالف مالتك قناة هاي يسموهم يتيم عمود والله قناة ما شنو هاي عمود مرت الاخ يجيبوك زين؟ عمود مرة ثانية يجيبوك. من يجيبني؟ يجيبوك عمود القناة مرة ثانية يجيبك عمود الاجور غير. يا اجور. يا بابا اسمع خليني اقول لك، هاي اخر مرة احكي وياك. فهمت لو لا؟ okay. اولا انا لا اجي على فلوس. okay. ولا اجي على مود شهره. فهمت لو لا؟ انا لان كلكم انتم اصدقائي، بس انت مع الاسف شو متغير، انت صاير ما ادري شلونك مخربط. زين. لا تغلط ليف وتدري شو اسوي انا. يلا تفضل. هاي ثاني مرة تغلط. شو اقول لك؟ ترى والله ايش صاير تتعقل وتحكي؟ لا لا تخليني امد ايدي انا هم ليف. لا تخليني انا امد ايدي، okay؟ يعني تدري اقدر امد. انت تمد، يلا دمد. زين. دمد يلا. لا تخليني. سبع انت يعني غير كل شيء ماكو، ايش بيك؟ اعرفك صديق، اعرفك كل شيء ماكو انت ليه؟ هسه هاي مو صديقك تقول لي يلا. لا. استاذ سيد عبد الرحمن استاذ. خلي يطلع برا، طوف فلوسه يابا. من يطلع برا؟ يلا ليف. من يطلع برا؟ من يطلع برا؟ من يطلع؟ انت شالك؟ دوخر دوخر. اقول لك باع ياسر. ليف ترى اسمع انت باوع اذا انت سبع زين يلا يلا. طيب يلا هسه شو تريد؟ هسه شو اريد؟ هاي اريد يلا. هسه مو تدري هاي اول واخر مرة، افتهمت لو لا؟ اول واخر مرة بعد اجيك حتى البرنامجك. ها شنو هاي؟ يلا okay. واذا انت رجال خابرني بعد وقول لي عندي لقاء وياك. يلا ماشي. زين؟ يلا تفضل تفضل يلا. بس هاي اتذكر انه انا ما مديت ايدي، okay ليف؟ انت مديت ايدك وانا ما اغلها اغلها اغلها. دواخر دواخر. اوه حاسه فيك ما تعطوني اياه. انا حاسه فيك ما خلي اراوي شلون يصير بالحاسه فيك. تعال تعال. ها هسه غير افلشك ليف، غير اغير خلقتك تدري بيه. حاسه فيك ما تعطوني اياه، اعرف شلون اتصرف وياه. خطيه والله. اقول بس دقيقة. يعني شو تسوي؟ دقيقة. لا والله شو تسوي يعني؟ اقول لك دبا شو تسوي يعني؟ شو تسوي؟ لا شو تسوي؟ شرفك. لا شو تسوي ليف؟ خليني اراوي لك. لا شو تسوي يعني؟ ليف شو لا شو تسوي ليف؟ شو تسوي ليف؟ شو تسوي؟ اوه شلون افلشه؟ لا ليف كذب والله كذب ليف، والله كذب ليف، القرآن كذب ليف، لك كذب والله ليف كذب والنبي. ليف اسف حبيبي، كاميرا خفية ليف اسف، اسف ليف والله. صفقة ليف صفقة. اوف يمي شنو شنو ما ادري شنو اقول لك. وين انت وين دفرتك؟ قلبك. اي والله دفره بقلبي وربني. انا خلصت، انا ما بقى بي شيء. تعال خويا انا اعتذر جد. لا حبيبي عادي، انا اسف ليف حبيبي، اعتذر منك. ليش انت اعتذر؟ انا كنت كلش خايف منك ليف. لك وين بعد دفره وين وصلت؟ وين دفره؟ ليف حسين الكبير، انا اعتذر منك صديقي. اعتذر يا اخي، اعتذر منك اخوي، كلش اسف. بس يمكن اكو جريح شيء. انت من جرحت، اي انت من جرحت. اسف حبيبي ليف. ليف هذا الحكي اللي حكيته كله مو بحقك، ردت بس استفزك، بس انت هواي تحملتني واصدقائك كلهم يحبوك، وهذا اللي قلت لك عليه كله كذب، اصدقائك يموتون عليك، وهذا كله مو بحقك الكلام، ولقاء كذب اسمه لقاء مو لوليتا، وهذا الموقع مال كريستيانو ماخذين صورته، شايلين صورته وحاطينها صوره. اقول لك ليف هواي تحملني، كلش هواي تحملني. شنو اكثر حكاية فوجتك ليف؟ وصلتك هالمرحلة؟ لا لا صداقتي بيك يعني. زين اكثر حكاية غثتك ليف شنو هي؟ لا مال اجور مو؟ اي اجور تاخذ فلوس يعني ليف ما ياخذ اجور، يعني ليف ما ياخذ اجور، فشلون؟ لا اصدقائي النوبة يعني يقول لي قوم اطلع، قوم اطلع. اقول له تفضل اطلع. لا وليف يعني ليف اللي هو يبقى نجم طول عمره لحد الله ما يعطيه طولة العمر ان شاء الله، هو يبقى نجم ونتباهى به، واقول له شيء يطلع برا شنو صدق ياسر بس يطلع برا. بس والله اي امانه اي انا اضرب بيك واقول قاط حلو ماله.